النور البنات، صباح الخير. كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ كتشوفوني غادا رايح العاوتاني. المهم دابا انا غادا لداري صافي. شحال اخرى كيجي هنايا على قبل الخدمه، كيكمل الخدمه، شوف واش 3 ايام، 4 ايام، 5 ايام، صافي وكنمشيو. المهم دابا انا فرحانة غادا يا اختي، عرفتي مولفه ديك الدار بزاف. وصافي وخليكم معايا. ऐसा तो मैं बात करूंगा शाम को। ايوا يا البنات، كي شفتوا جيت مع شاروخ الخدمة ديالو. شوفوا الطوموبيله دايرين غير على قبل. دابا ملي كنجيو الخدمة ديال شاروخان ما كتقدرش تدخل الطوموبيل، فهمتوا؟ حيت بحال كندخلوا في جبل صافي، ودايرين الطوموبيله هي اللي كيدخلوا بها، زعما هي اللي كيجيو بها البلاصة فين كيخدم شاروخان. واحد الطوموبيل زوين، شوف كي دايرة، شوفوا اللور. انا هادو اصلا الناس اللي متبعيني من الاول راهي عارفين هادشي هذا. كنت كنشارك معكم كلشي ملي كنت كنجي هنايا، ودابا شحال هادي ما جيتش. اختي انا بقيت جالسة هنايا، كاين الصهد وكاينين الرجال بزاف. شوفوا اش بالكم، شي قال لي شارك بقي هنا. دابا انا غادا لاحمد اباد. اختي والله عرفتي دابا المشكلة ديالي انا دابا، حيت شاروخان مثلا في احمد اباد قدرت غدا يقول لي ويالله نمشيو لمدينة واحدة اخرى، كنهز حوايجي. شوفوا دابا باغا نبدل، ما عجبتنيش، كتبان خايبة. المهم كي قلت لكم كنكون جالس كيقول لي، ما كيعلمنيش بحال قبل بيومين ولا لا، كيعلمني داك النهار ولا كيقول لي راه غدا صافي. كيقول لي يلاه غنمشيو. عايشه ديك المدينة كتكون بعيدة 5 سوايع 6، وكنعيا وحق الله. دابا راه غنمشيو لاحمد اباد، جاب الله بعدا راه علمني، قال لي راه غنمشيو، قال لي وراه غدا ولا بعد غدا راه غنمشيو لمدينة واحدة اخرى. ديك المدينة راه الناس اللي متبعيني من الاول كي كنقول لكم راه غيعرفوني فين كنمشي. راه ديك المدينة راه فيتين شايفين، اش فيتين شايفين الدار هذاك بانا جاي. يعني انا راه كنشارك معكم كلشي صافي. غنمشيو للمدينة الاخرى، ولكن غنمشيو الحمد لله غنمشيو في طيارة، ما نمشيوش في الطوموبيل. عرفتي الطيارة ساهله بعدا، كتكون فيها ساعة ساعتين، الا طولتي ساعتين. الطوموبيل 5 6 ويلي بزاف. عرفتي انا راه كندوخ وحق الله، انا راه السفر راه يهلكني. اختي دابا جينا للماكدو نتقدى ناخذ شي حاجة ناكلها صافي. عقاش على هاد المول شحال كنت كنجي ليه. المهم البارح ما شاركتش معكم صايبت البطبوط، جا ناضي وصافي. البطبوط باش نتعشى، وصايبت الفريت. عرفتي تشهيت داكشي، الفلفله، فهمتي، الدنجال، تشهيت مولا نديرهم البارح. لقينا اختي ماكدو ساد ديال المول، لقيناه ساد. دابا غنمشي ناخذ بيتزا. عرفتي ملي كنتي شنو مع كيجيني جوع، كان شاير ليا البطبوط راه جبت معايا، وملي كنت جاي حيت ما فطرتش، حيت خرجنا في الصباح بكري، قلت زعما ندير ليا البطبوط فيه الزبدة وناخذ شي عصير في الطريق وناكلهم. وحق الله عرفتي كملتها في واحد كلينيكس فهمتوا. ولكن ملي بغيت ناكل دابا ديك البطبوط اللي هزيت معايا لقيت الزبدة جمدات صافي، وبحال درت تغيلبت، فهمتوا. عرفتوا قلبنا على بيتزا لقينا كلشي سير. دابا جيت ناخذ غير اش كيقولوا ليها، دابا جيت ناخذ غير les pâtes، كتعجبني ديال هند زوينة واخا هكاك ما تكونش حارة صافي. هادشي اللي كاين باش نتغدى. عرفتي البلاصة اللي جينا لها واعرة الصراحة، فيها داكشي زوين وحق الله، فيها داكشي نقي، عرفتي داكشي كي كيبان، عرفتي واحد الجو رائع. ايوا خصنا نذوق معاكم. هما فيهم مثلا كيجيبوا الطبسيل وكيحطوا لك هما، فهمتوا؟ شوفوا ندوي معايا نذوق اختي. You cool. زوين. Orange. بغيت ندير هذا، شوف واش. بعتها. والله تبنينا سترك الله. هي هادي عندهم اساسية، كيحطوها في اي resto، زوينة مقرمله ولكن مالحه. شوفوا هاد اللبسه اللي لابسه، هادي راه ديال الهند، كيلبسوها الهنديات، ولكن ماشي اي هنديات، فهمتي؟ هذوك الهنديات ديال هادي كيلبسوا الهنديات بزاف. هادي ال design ديال الهند ماشي ديال المغرب. هاد المرة تشوفني بلباس هندي، شنو بان ليكم؟ ماما خليكم ناكلو ونزيد. الحمد لله شبعت، كلت، دوز عندي الكرش، عرفت كيفاش نحيد. بغيت ندخل la salle، عارفين ما كنستقرش بلاصة وحده، فهمتوا؟ भैया. داكشي علاش قال لي شرفه نشري لك هذاك الشيء ديال la salle، نديرو لك في الدار اللي ساكنة فيها انا احسن. قالت لي صافي سير على الله، اي حاجة زوينة من عندك. صافي انا راه كنهضر معاه بالمغربي، بغا يفهمني يفهم، ما بغاش يفهمني الله يسهل عليهم. هو اختي انا كنهضر بالعربية مغربيه، سوقيش هو كيفهمني. For food. المهم كتسمعوا الصوت ديال العيالات جالسين، بزاف ديال العيالات، فوق 20 مرة جالسين بحال دايرين حفلة مع بعضياتهم، كيهضروا بالجهد. شاروخان جالس تربيه، قال لهم واش هادو مضاربين؟ قالت لي لا، راه غير كيضحكوا. قبل رمضان فريرين من هنا ل3 ايام، غدا لا وبعد غدا لا بعد غدا غنسافر عاوتاني وغنمشيو في الطيارة. هذيك اللي كيقطع ليا قطع شاروخان بوحدو. شاروخان يقول لي كنت لك جوج الناس، زعما حيت مول كيقطع ليا كنا بجوج، نسيني انا. قلت لها راني بغيت خير وانتم كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ مهم ما كملتش لكم البارح، انا ديما ما مكملش لكم. المهم البارح ملي وصلت عيانه وحق الله. صافي وصلت، هذيك الحوايج اللي جبت معايا، حيت جبت معايا حوايج وحدين اخرين كانوا تما عجبوني وجبتهم هنايا، لصبت الحوايج عاوتاني داكشي رديته للثلاجه وهادي وهادي. صافي داكشي علاش. وثاني صافي يلاه وجدت العشاء ويلاه يلاه ونعست بكري البارح. صافي قلت الغدا، قلت قابلين عليا، خليت الغدا ونكمل معاهم. اليوم فايقه بكري حيت باغيين ناخذ rendez-vous مع طبيب ديال العينين. عاشورا ما بقيتش كنشوف. دابا انا في الاول ما كنتش كنشوف البعد، فهمتوا؟ مثلا شي واحد بعيد ما نشوفوش، ما نعرفش شكون هو داك الواحد، وما كنحملش نضادر. ودابا بحال ما بقيتش كنشوف حتى القرب. عرفتي ملي كنكون مع شي كنقول واش كتشوف هذيك اللعيبه؟ كيقول لي اه انا كنشوفها، كنقول انا راه ما كنشوفهاش وخايفة ما باغش ندير. يعني هي ضروري غيخرجوا لي نضاضر وداكشي، ولكن باغيش نديرهم. داكشي علاش كنفكر ندير غير الا زعما ندير غير العدسات، صافي نديرو في لون عيني نيت. حي شويتي ويلي. عرفتي كنت جالسه في الدار، باقي ما فطرتش. انا ملي كنفيق ما كنبغيش مع نفيق مع الفطر، كنبغي ندور واحد شوية وهادي عاد كناكل، فهمتوا؟ باش نيت يجيني الجوع. ملي كنفيق ما كيكونش فيا الجوع. دابا كنت جالسة في الدار ومع الدار ما راكم عارفين دايرة بالجاج ياك، وجالسه كنسرف في عيني، تبان ليا واحد ما عرفت شنو هو داك الشيء، وحق الله تحيد الشاده عليا عصا. كانت ليا شي حاجة قلت الكلب ديالي، وحق الله دازت من بحال من ديك الجهة هذيك الجهة اللي ليه هذيك، وجاية جاية وتخشات تحت الطوموبيل وجاية جايه، وانا مسرحه عيني كنشوفها، وانا نجي كنجري بغيت نعرف شنو هي ديك الحاجة. من قبيل وانا كنقلب هنايا ما عرفتش فين مشات، ما عرفت شي حاجة قلت الكلب. وماشي الكلب كان حدايا في الدار وهي جايه، ما عرفتش شنو هي، بغيت نسولهم، ما عرفتش كيفاش نشرح لهم. كانت ديك الحاجة جات من تم، جاية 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 وكبيره، شي ديك تاكل الكلب، وحق الله جاية تخشات تحت الطوموبيل وتخشات تحت هنا زعما ومشيت. والله من قبيل انا كنقلب ما لقيتش، واحد ديال طويل، ما عرفتش اللي زعما عرفه يقول لي تحيد، شاد عليا عصا كيبقى يعض ليا رجليا. عرفتني شحال خلعتني زعما هذيك، والله تاكل زعما تقدر، ما عرفتش، كبيرة بزاف، ما عرفتش شنو هي هذيك. تحيد تحيد، هما عندهم عادي. عرفتي قبيلة كان المساعد كيدور تما وشافها واقيلا وعادي جات، ولكن انا اول مرة غنشوفها. هي كاينه غير في هاد البلايص هادو اللي فيهم انا هنا، هي كاينه غير هنا، فهمتوا؟ عرفتي مشيت كنجري بغيت نشوف، عرفتي عند واحد الديل هو طويل بزاف، يا ربي تبان ليا عاوتاني. تنعرف انا شنو هي الخدمة ديالك حتى هنايا، ما شفتش هاد الشيء. شوف شاد عليا عصا، سرحت عيني تما وبان لي واحد ديال عاوتاني، ملي جيت لقيتوها سنجاب. شو المساعد هو مراتو، عرفتي عزاز عليا نجي عندهم هنايا، كنبقى جالسة معاهم، كنبقى نتفرج فيهم. انا حاضي هنا مع كان هنايا، بغيت نشوف، بغيت غير نشوف وعباد الله. عرفتي كنجي هنايا كنبقى مقابلاهم، كيعجبوني. شوف الراجل الباب، عرفتي الكلب ديالي ولافهم دابا، مابقاش كيفهمني انا ولا كيفهمهم هما، كيهضروا مع بلوغتهم. ها هو جاي. اي اي العصا. المهم باش نختم معكم الفيديو غنجاوبكم. راجلي مسلم، يعني في كومونتيرات واخا هكاك راه عندي الحمية، راه كيجاوبوا الناس في بلاصتي في كومونتيرات كيقولوا لي واش راجلك مسلم. راجلي مسلم قسما بالله العلي العظيم. اصلا ما عنديش نحلف، حيت كاين بعض الوحدين كيبداو يقولوا لا راه ماشي مسلم ولا شي حاجة. راجلي مسلم 100%، واصلا اللي واخده اجنبي بحالي راه غادا تعرف هاد القضية. فاش زعما راجلي بغى يتزوج بيا راه في سميتو طلبوا ليه الورق ديال الاسلام، واش انت مسلم، وكيكون بدل السمية، فهمتوا؟ انا راجلي مسمي راسو في الاسلام محمد اكبر، هذه هي سميت راجلي في الاسلام. وفي العقد ديالي راه مكتوبة السمية ديالو ديال محمد اكبر، مكتوبة سميتو الحقيقية، ولكن مكتوبة بان راه زعما مبدل سميتو في الاسلام وهاش كاتب وهادي وهادي، راه كاينه في العقد. وملي كتبغي تدخل الاسلام راه كتكون عندك واحد الورقة، واحد الشهادة بانك تارك مسلم وهادي وهادي، وكتكون حتى الشهادة ديال بانك راك مختن، سمعتوا؟ المهم انا راجل مسلم 100%، اصلا انا ما نقدرش نتزوج به هو ماشي مسلم، وعائلتي ما يقدروش يعطيوني الواحد ماشي مسلم، هادي جوج. وكيفاش غادا نحس انا براسي واخد واحد ماشي مسلم وكيعبدش الله وكيعبد حاجة اخرى، راه ما تقبلهاش. واصلا انا كنجي ملي حيت عايشه دابا في الهند وكنشوفهم هما المهم كيقولوا لي راه عندك معبد في الدار، هاد الدار هادي راه بانيها شاروخان، عرفتوا شحال هادي بانيها شاروخان، راه ماشي زعما شاروخان شراها ولا شي، صراحة هو اللي باناها. وهاد المعبد راه كيدخلوا ليه هادو، كيدخلوا ليه هادو، كيدخلوا ليه المساعدين الاخرين. شاروخان ما عمرو ما دخل لهذا، ما عمرو بغيتي شي نهار نحصلو والو ما كاينش. هذيك النهار سولته قال لي، قلت ليه علاش زعما بغيت نجربو، قلت ليه علاش ما كتدخلش لهنايا وهادي، قال لي لا، قال لي ما زعما انا وليت مسلم، قال لي علاش ندخل هنا. سميتو ملي كنبغي نصلي كنعلمو يصلي حتى هو، يعني ملي كنديرو هو القدام وانا اللور وكنصليو بجوج، قسما بالله وربي اللي شاهد على الكلام ديالي. وكنقول يقلدني، كنعلمه، كنعلمو القران، معلمه يقول بسم الله ملي بغى ياكل، الحمد لله، اشهد ان لا اله الا الله، راه دارنا عارفين هادشي. وسميتو كيشد القران، والله كون كنت كنبينو عندي شحال من تصويره ديالو كنصوروها كيشاد القران. بعض المرات كنكون حاطه القران ديالي تكنلقاه شاد وكيقول لي باغي نشري قران مترجم بالهنديه، تحيد، كيقول لي باغي نشري قران مترجم بالهنديه باش نفهم. وانا سميتو كنفهم وكنقول ليه هاد القصة وديالاش، وكنعطيه قصص ديال الانبياء، وحق الله وكيسها، وحق الله دابا كل نهار كيقول لي عاودي لي القصة ديال هاد النبي، عاودي لي هادي، وكنبقى نعاود ليه. تحيد. يلا صافي زكا. شوف مسكينه كتشوف فيه، ما كتبغيش، مع عارفين ما كنبغيش يقرب ليا، ما كتخليهش، كتحيدو. الناس اللي متبعيني من الاولى راه عارفيني راجل ما سميتوش شاروخان، راه انا مسميه عليه شاروخان، فهمتوا؟ يعني هو ما سميتوش شاروخان، سميتو واحد سميه واحد اخر، صافي هادشي اللي كاين. يعني غير لقب ملقباه بشاروخان. وراجلي مسلم الحمد لله. وصافي هادشي اللي كاين. فخباركم انا راجلي كانت جداتي ملي مشات للعمرة، مشات هي وعمتي وراجل عمتي، مشاو للعمرة، وملي مشاو طلبته قلت ليه صيفطني عندهم، وصافي قال لي واخا انا نصيفطك، وكان غير صيفطني قسما بالله العلي العظيم كان غير صيفطني انا معاهم العمرة. وواحد شوية وهو مع كيتفرج في الفيديوهات ديال الاسلام بزاف، فهمتوا؟ كيبقى يتفرج فيهم بزاف، وهو يجي عندي ويقول لي، قال لي لا راه ما مزيانش. قلت ليه علاش؟ وانا ما كنتش عارفه هاد القضية، ما نكذبش عليكم. قلت ليه علاش؟ هو يقول لي لا راه خاصني نكون معاك يا انا يا خوك يا باباك ولا عمك ولا خالك. قال لي هما اللي خاصو يكونوا معاك، ماشي خاصك تمشي بوحدك، فهمت؟ هو اللي عطاني هاد القضية هادي. اما انا راه كنت غادا نمشي انا ندير عمره وداك الشيء، الله يهدينا والله. ولكن كنفكروا ان شاء الله غير يكون شاروخان مسالي ويكون زعما مسالي، حيت هو كيخدم بزاف، يكون مسالي وهادي ويشد شي congé ولا شي حاجة، وكنفكروا نمشيو انا وياه العمرة. تحيد حطيت الشطابه، عاجي بغيت بجي يجري وانا نهزها، شي راه كيعض ليا رجليا، كيخلي ليا رجليا مقبوشين، فهمتوا؟ ها انتم راه بحال مثلا راه هذه هي رجلي، هو كيدير هكا وصافي. المهم جاوبتكم على هذه الاسئلة، حيت مهما انني كنشارك معكم كل شيء، يعني ما جاتش ما نجاوبكمش على هذه الاسئلة، وكيتكرروا بزاف les commentaires، وكيدخلوا عندي بزاف في الانستغرام كيسولوني. ها انا جاوبتكم دابا. كونوا هانيين ونعسوا على جنب الراحة. وما كنظنش انا يعني غتجيني غريبة، وما كنظنش ان مغربية مسلمة، ماشي مغربية، اي مسلمة ما غاداش تتزوج بشي واحد ماشي مسلم، فهمتوا؟ حيت حرام، ما كنظنش. وسميتو راجل الحمد لله مختن، انا كنقولها لكم دابا، ومسلم 100%. وكيقرا هكا على الاسلام، عرفتي الفيديو ديالو. كاينين هنود هكا مسلمين مصاحب معاهم، كيجيو عنده، مصاحب مع ناس ثاني ماشي مسلمين. المهم هو مسلم. وان شاء الله في فيديو واحد اخر غادا ندير لكم على القصة ديال الزوج ديالي شاروخان، زعما على القبيلة ديالو، عرفتي كيبقى يعاود ليا كنسها، على زعما فين كابر، في الجدود ديالو كيفاش كانوا هنايا. واحد القصة زوينة شي نهار غادا نعاودها لكم، والله واحد القصة زوينة. الكوزينة يا اختي بغيت نبدل انا الكوزينة، بغيت ندير كوزينه مغربية، فهمتوا؟ نديرها انا نوريكم فين نديرها. قبل نوريكم في الكوزينة فين باغا نديرها، غنوريكم الثلاجة ديالي. ملي كنت جاية هنايا قلت لشاروخان في المغرب، قلت لي شوف شري لي ثلاجه صغيرة نحطها هكا في شي بيت بحال هذا البيت هذا، وندير فيها الاغراض ديالي، الماكلة ديالي وكلشي، بلا ما نخلط، فهمتوا؟ وصراحة جيت لقيتها في الدار وصافي. شوفوا الثلاجة عامرة واخا هكاك. الفريكو دايرة فيه غير حكاك ديال المطيشه. شو وهنايا شوفوا هانتي يا اختي، هذا الطون الخميره. المهم هاد الطون هذا غيبان لكم هكا ملي مشيت للمدينة الاخرى مديتو معايا باش هكا بغيت ندير بيتزا ولا شي حاجة ويتفرقع عليا ملي كنت جاية تفرقع. هادي دايرة هنايا شباكيه، كيبغي ياكلها شاروخان وكيبغيها باردة. هانتي يا اختي ديلي شي هذا كنبغي ندير به هكا شلاضه ولا شي حاجة و les sauces. هانتي هادشي اللي جبت معايا واللي زعما خاصني. عاد هنايا داكشي الشعرية الصينية ندير هنايا كيسان ديالي جابده منهم غير جوج اللي كنستعمل، وهادشي ديال هما جبت معايا الصينية هادي صينية واحدة اخرى. تاي يعني كناخذ منه غير بشوية بشوية، فهمتوا؟ هادي العطريه اللي ما كايناش هنايا، الطويجين ديالي. هذا مقراج جبتو معايا البارح ديال الماء، المقراج ديال الضو. صافي هادشي اللي كاين في هاد البيت هذا ساد على شتي. الشعر هذا، الشعر اللي كتشوفيه شريته من المغرب، هذا بان ليا عجبني فيليل. يلا، هذا شريته من المغرب، شريته ملي كان شعري كحل، ملي كنت مصبغه شعري بالكحل. دابا ملي رجع شعري عادي بقيت حاطه. دابا ما عندي كيفاش نستعملو. دابا هو كحل وشعري انا قهوي، كيفاش غنستعملو؟ فدي الدار ما بغيتش نخرج، كاينه الشمس. كنت باغا ندير كوزينه هنايا، هنا في هاد البلاصة هادي. شوف، نخرج لها غير من هنايا، بحال ندير هنا كوزينه مغربيه. شنو بان لكم؟ المهم البنات اللي كيقولوا لي دارك خاوية فيها غير كراسه، ويلي كراسة اختي، ويلي تي داري زوينه، بالعكس انا كتعجبني، فيها بيوت نعاس، يعني فيها داكشي ديال الهند هما دايرين هكاك. ما يمكنش انا ما عرفتش، كنفكر نحيد بيت نعاس، ياك كنفكر نحيد بيت ديال النعاس، نحيد ناموسيه وداكشي، وكي كي كتقولوا لي ندير صالون مغربي تم، فهمت؟ وداك الشيء ديال المغاربة عاش يكونوا في الهند ولا لا. الهند عندهم les fauteuils داك الشيء، داك واحد ما عرفتش، نقلب وندورو هكا بشي تفريشه زوينه. هادشي اللي كنفكر انايا. وبيت واحد اخر كنخليه للضياف هكا، هم بيت غنخلي بيت نعاس غنخليه اللي دايرة فيه ثلاجه، غنخليه للضياف ولا حيت باغا تجي عندي ماما وبابا ان شاء الله، بحال هكا، فهمتوا؟ وصافي. وهذيك ال séjour اللي كاين تما طويلة راه فيه اصلا هو les fauteuils، فيه les fauteuils، فيه الطويبله ديالهم، داكشي زوين والله. وصافي هادشي اللي كاين. وباغا ندير هنايا في الجرده، باغا ندير داكشي ديال la salle هنايا كامل، نديرو هنايا ان شاء الله. يلا هادي كنبغي نوريكم. ايوا اختي دابا غنمشي نفطر. المهم داكشي كامل اللي كتقولوا لي راه كندير براي ديالو، وحق الله. عرفتي كتقولوا لي، قلتوا لي مابقيتش ديري الماكياج، اصلا ما كنتش كنديرو، كنت كندير داك الخط وشوية ديال ريسير وشوية ديال عكيار وحنيكات. دابا ما بقيتش كندير والو، هانتوما والله ما بقيتش كندير شي حاجة قسما بالله. ملي قلتوا لي انا ما كيجيش معاك ماكياج ما بقيتش ديري، بقيت كندير الى كنت غادا شي بلاصة خارجه انا وشاروخان ولا كنا معروضين، هي فين كنحلق على شوية الحال. ايوا صافي اختي هادشي اللي كاين. ودابا اختي غنمشي نوجد ليا فطور، غنصايب ليا غير قهوة حيت ما عنديش النعناع. النعناع قلت لكم كيخسر، يلاه زرعناه تما في واحد البلاصة هنا زرعناه. ايوا صافي تنقول لهم يجيبوا لي النعناع جديد ونصايب ليا كويس ديال اتاي. دابا نصايب ليا غير قهوة نفطر بها. وكنت وريتكم واحد الخبز نوريه لكم داير، كنت وريتكم شحال ماشي شحال هادي، زعما ملي يلاه بديت القناة كنت قلت لكم واحد الخبز كيعجبني عندهم هنايا، خديته البارح. هذا كيعجبني، كنسخنو كندير وعندي الزبدة ونجلس ناكل اختي وصافي. وشاروخان قالت لي جيبوا لي الكبده، طيب الكبده للغدا وصافي اختي. ديك الساعة نفكروا واش نديروا العشاء. باغا نخرج، باغا نشري شي طيرموسه ديال القهوة حيت هنايا ما عنديش، في الدار ما عنديش، وما جبتهاش معايا من المغرب، نسيت وحق الله نسيتها. واصلا الكوزينة انا ما كندخلش ليها حيت مرت المساعد مرتو هي اللي مكلفة زعما الكوزينة، زعما كتشقى فيها وكتغسل المواعن وداكشي، ما كندخلش ليها. وكندخل لها ملي كنبغي نطيب، انا كنبغي نطيب كنغسل صراحة المواعن ديالي، ما كنخلي حتى شي حاجة زعما غير كنطيب ونحط داكشي، لا ما عنديش ديك القضية. صافي كنطيب ماكلتي، كنغسل المواعن ديالي، كنمشي صافي. ودابا انا ملي كندخل الكوزينة ملي كنبغي ناخذ شي حاجة كنخاف، مع في الاول في الدار في الاول، حيت شاروخان راه ما كانش بحال جلست في المغرب 3 شهور وقال لي ما جيتش للدار بحال قبل بشهر، فهمتوا؟ يعني ما جاش ليها وسميتو. وكان فيها ديك بوبريس راه وريتو لكم، عرفتي كان فيها بزاف وحق الله. كان في كوزينه، عرفتي كوزينه كيكونوا هنايا، كيكونوا في السماء في السقف زعما 3 4، وانا كنت كنخاف وكانت عندي ديك الفوبيا، وديك الفوبيا صافي ملي داواوه بقات فيا ديك الفوبيا. ملي كنبغي نهز شي حاجة كنبدا نهزهم نترعد، كنقول يخرج لي شي بوبريس ولا شي حاجة. هذيك راه فوبيا كتبقى، هذيك الترعيده كتجيك ملي شفتهم في الايامات الاولى بقات فيا داك الخوف بقى فيا. اما دابا ما بقاش والو نهائيا، صافي ولاو كيداويوه. ايوا صافي اختي، اختي بوبريس راه سميتو ناري ماشي كنخاف منه، كنحس به بحال ما عرفت شنو. حليب اختي فاض، كنحس به بحال غيطلع عليا ولا ما عرفت شنو، فهمتوا؟ المهم دابا صايبت فايت لي الحليب، صايبت لي قهوة اختي، نمشي نجلس حدا شاروخ خدام، عندو الخدمة اليوم بزاف، نمشي نجلس حداه نتحدث معاه واحد شوية صافي. وكي قلت لكم عندي rendez-vous مع الطبيب ديال العينين، كنتسنى غير شاروخ يكمل باش نمشيو. وفيا واحد الصدفيه هنايا في شعري في راسي. واحد الصدفيه عرفتي، هي اللي ما كتخليش ليا شعري طوال وما كتخليهش يقوى. عاد دابا من الطبيب ديال العينين غنمشي عند الطبيب اختصاصي ديال الجلد، نشوف هاد الصدفيه نحيدو. هي واخا هكاك راه مرض مزمن، ما خليتش ما درت لها ما تحيدتش، بحال مرض مزمنيه. وقال لي شاروخ لا، خليها على حسابي، غتحيد لك وداكشي. حنا نشوفو اختي، حنا نشوفو. ايوا صافي، غننهي معكم الفيديو هنايا باش ما عرفتش كيجيب لي راسي بحال غنتقل عليكم، بحال غتملوا. كنبغي نقصر الفيديوهات كي قلت لكم. نخليكم هنايا ونقول لكم سلامه في الفيديو واحد اخر ان شاء الله. وصافي، كنبغيكم بزاف بزاف، وان شاء الله بعد غدا غنمشيو لمدينة واحدة اخرى تنديرو معكم فلوغات وهادي وهادي. انا كنتوحشكم، نتوما كتوحشوني وتا انا كنتوحشكم. داكشي علاش نقول لكم دخلوا عندي الانستغرام، راه كنجاوب كلشي، كنهضر مع البنات كاملين وصافي، وكنلوح ستوريات ما كنغبرش فيه. و بنات كيقولوا هما اللي كينصحوني، كندير النصيحة ديالهم في الانستغرام حيت كنجاوب. وصافي، bye bye عليكم، كيف ديما بوسه كبيرة ليكم، bye bye.